روح هذا الروسي. قال لك خضرة، قال لك خضرة واحد، قال لك خضرة واحد. عيط لزوج كانوا يتمشوا، هي واحد دار الاخر فيلا. هي دخلوا ديك الفيلا لقاو la piscine، هي واحد عام الاخر 6 اشهر. هي حاوزهم مول الفيلا، هي زوج جراو ثلاثة كلاب. هذيك اللي جراو واحد كردونها الحل، الاخر كردونها ذبان. ذاك اللي كردونها الحل يحرصهم هكا يحرصهم كلشهم، واحد خرا الاخر الناس ملاح. هيا مرضوا في زوج، واحد برا الاخر جومبا. راحوا عند الطبيب، هيا هذاك جا داخل عند الطبيب، قال له شا جابك؟ قال له جيت في الطاكسي. قال له لا شا عندك؟ قال له عندي حانوت و taxiphone. قال له لا عندك حاجة تقلقك؟ قال له لا انا والحاجة عايشين غالي. دخلت هذيك الحاجة، قال لها الحاجة من سوريا؟ قالت لها لا انا من الجزائر. ولد دخل ولدها ما قال لا سلام لا والو. هي قال لها طبيب، قال لها كوري؟ قال لها لا لا تاني جزائري.